ديالو عادي او اكثر من عادي. يقدر شي مرة يبان لك كله طاقة وحيوية ونشاط وكيساعد الناس وكيبان un très bon vivant، ولكن ملي كيكون بوحدو راه كيعيش واحد الصراع ما كيتشافش، صراع داخلي. اولا باش نبداو نتعرفوا على اشنا هو الاكتئاب الصامت. من الناحية العلميه، الاكتئاب هو اضطراب نفسي كيأثر على المزاج، على الطاقه، على طريقه التفكير. ولكن الاكتئاب الصامت هو ماشي تشخيص رسمي، هو وصف الحالة ديال واحد الانسان كيعيش الالم ولكن ما كيبانش عليه، كيحاول يبان قوي، كيخبي كلشي مورا ابتسامه، وشي مرة كاع قهقهه، كيضحك بصوت مرتفع، كتلقاه كاع هو اللي منشر هذيك الجلسه، هو راه يعاني من اكتئاب صامت.